في قلب الجيزة على بعد خطوات من الأهرامات في مبنى ضخم بيقولوا عليه المتحف المصري الكبير. بس اللي محدش بيقوله إن المتحف ده مش مجرد مكان لعرض تماثيل. ما تنساش الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس. مشروع بدأ من أكتر من 20 سنة وتكلف مليارات، وفي أسرار محدش يعرفها غير اللي اشتغل جواه. عارف إن في غرفة جوه المتحف ممنوع التصوير فيها نهائي؟ تعال أقولك. بيقولوا إنها فيها مجموعة آثار لسه محدش أعلن عنها رسميا، ومنها صناديق جواها حاجات محطش باحث إيده عليها من آلاف السنين، وكل ما حد يسأل عنها الإجابة دايما ممنوع الكلام عن الموضوع ده حاليا. المتحف فيه أكتر من 100,000 قطعة أثرية، لكن اللي هيتعرض أول ما يفتح مش حتى نصهم. في قطع لسه بتتجهز، وفي مقتنيات للملك توت عنخ آمون لأول مرة تتجمع كلها في مكان واحد. بس الغريب إن بعض العلماء قالوا إن في طاقة غريبة في القاعة اللي فيها آثار توت عنخ آمون، حاجات بتتحرك من غير سبب وأجهزة بتتعطل فجأة. وفي كمان شائعة طلعت بين العمال إن في تمثال بيطلع صوت كل يوم بالليل لما المكان يفضى. الناس ضحكت، بس لما الكاميرات اتحطت لقوا حاجة بتتحرك فعلا. ومن وقتها المكان ده بقى بيتقفل قبل نص الليل بدقيقة واحدة بالظبط. المتحف المصري الكبير مش مجرد مبنى، ده بوابة زمن بتفصل بين الحاضر والماضي، وبتفتح سر من أقدم وأغرب حضارة في التاريخ. والسؤال اللي لسه محدش جاوب عليه، هل فعلا الحضارة دي انتهت ولا لسه مستنيانا جوه هناك؟ لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل الجرس، وما تنساش تدينا اللايك الجميلة. ولو عندك موضوع أو معلومة عاوز تعرف عنها أكتر اكتبها لنا في الكومنت علشان ممكن تكون موضوع الفيديو اللي جاي.